اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. التيب او شريط اللاصق الورقي ده اسمه بالعربي، وبرغم كده اخر حاجة بستعملها فيه هي اللصق، لان التيب ده له مهمات كتيرة جدا. جمعت لكم النهاردة اهم 10 استخدامات للتيب للهواة وللمحترفين، للتيب الازرق او التيب الابيض. وتعالوا نشوف. لما باجي احدد عمق دخول بنطة الشنيور في الخشب او في الحيطة، يعني هركب مثلا كويلة او هركب فيشر، في اداة مخصوصة للحكاية دي اللي هي الحلقة اللي فيها مسمار بالشكل ده. وبرغم كده انا مش بحبها لانها كتير بتفك من مكانها، واتفاجئ اني خرمت اكتر من اللي كان مفروض اخرمه، وساعات بتبوظ لي سن البنطة نفسه. ده غير انها على طول ضايعة ومش بلاقيها اصلا، عشان كده بطلت استعملها. بستعمل التيب. بحدد العمق اللي انا عايز انزله، يعني طول الفيشر مثلا او نص طول الكويلة، والف حتة تيب على الريشة، سواء بقى بلفها بالكامل او اسيبها على شكل علم. العلم افضل لاني لما بلاقي حوالين الثقب اللي عملته بقى نضيف، بعرف اني وصلت للمستوى المطلوب. الكلام ده بقى للرجالة اللي بتعلق برواز على الحيطة بمسمار وفيشر، وبعدين يكتشف انه بهدل الدنيا والتراب نزل على كرسي الانتريه وهتحصل مشكلة. التيب هنا هيكون صديقك المخلص. هتقطع حتة تيب بالطول ده، هتتنيها على 2 وتلزق اطرافها بالشكل ده، وتلزقها بقى تحت المكان اللي هتحفر فيه. هتلم التراب فيها. بعد ما تخلص تروح برمها ورميها في اقرب باسكت، ولا تراب ولا مشاكل ولا زعيق. طب انا عايز اعلق برواز بمسمارين، مشترك كهرباء، اي حاجة. بتبقى المشكلة انك تحدد مكان المسامير في ظهر البرواز فين بالظبط. لو هتستعمل المتر مش بتطلع مظبوطة ابدا، يعني كام ملي فرق ممكن يبوظوا الليلة. خلينا نجرب في درع اليوتيوب لانه بيتعلق بمسمارين من ورا. هنلزق حتة تيب بالعرض فوق مكان التعليق، ونرسم بالقلم مكانهم على التيب. نشيل التيب ونلزقه على الحيطة، هنعرف بالظبط فين مكان التخريم المظبوط. لما بنيجي نجمع برواز او درج او علبة مقصوصة بزوايا 45 بتبقى مشكلة، عشان القمط او الكلامبات ما بتقدرش تمسكها بشكل صحيح. فالحل انك قبل ما تحط الغيرة بتفرد البرواز او الدرج بتاعك على البنك، وتفرد شريط التيب وتلزق البرواز مترتب جنب بعضه بالشكل ده. تحط بقى الغيرة بتاعك عادي، وبعدين تبدأ تلف الأجناب بتاعة البرواز. التيب هيخليه يمسك في بعضه بقوة، وهيحافظ على شكله لحد ما ينشف. وممكن طبعا تستعمل أستك كبير لو عندك. لو أنا عايز أحط الفورمة دي على أي خشبة وارسمها ومش عايزها تتحرك، لو حطيت لزق من بره هيداري على الحدود اللي أنا عايز أرسمها. لو مسكتها بايدي اقل حركة هتعكنن عليا وهتضايقني. الحل هنا هي اني احول التيب العادي لدبل فيس. حتة صغيرة هنلفها بالشكل ده ونلزق الطرفين في بعض. نحط بقى منه قطعة او 2 على الشكل اللي عايزين نلزقه، ونبدأ بقى نلزقه في المكان المطلوب. ضغطة قوية وهيمسك. ثبتت الفورمة في مكانها. بنفس الطريقة اقدر اركب مثلا قطعة الخشب الابلكاش اللي كنا اتكلمنا عنها في فيديو منشار الاركت، فاكرين؟ اللي بتخلي القص انضف وما بتضيعش القطع الصغيرة. ايه ده؟ في حد ما شافش الحلقة دي؟ هتلاقي الرابط ظهر فوق دلوقتي وكمان في وصف الفيديو. يبقى شوف سلسلة شرح منشار الاركت هتعجبك. المهم لما بنيجي بقى نلزق القطعة دي بنستعمل نفس الطريقة. عايزك دلوقتي تجرب تقص قطعة كونتر او بليوود بالمنشار القرص او بالمنشار الاركت الكهربائي، واحكي لي بقى عن الشرشرة او التشليع في اطراف الخشب. يعني ساعات نوعية الخشب او السلاح او حتى ظروف تخزين الخشب بتخلي الخشب يشلع مع القص.
الحل هنا انك تلزق على الخط اللي عايز تقصه شريط تيب من ناحية واحدة او الناحيتين لو حابب القص يبقى افضل. هتحس بفرق كبير بين القص بدون تيب او مع التيب. جرب وهتدعيلي. كتير بستعمل اللزق السايل اللي هو مادتين بيتخلطوا على بعض، سواء بقى الشفاف او الاسود، وجربت كتير بقى احطه على ورقة قديمة او اقص حتة من جرنان. الحلول دي بكتشف بعد كده انها فاشلة، لان الورقة بتطير من مكانها ودايما تتقلب على وشها وتبوظ لي الشغل. الحل بقى اني الزق حتة او حتتين من التيب واخلط عليهم المادتين بتوعي، بحيث ان انا اخلص اشيل التيب زي الفل. كمان لما بستعمل مسدس الشمع بعد شوية بلاقيه مسيل على البنش بتاعي او بالصدفة على حاجة مهمة. الافضل انك تلزق حتة تيب دايما تحط عليها طرف مسدس الشمع، هتعمل لك حماية من الشمع السايح. لو انت زي حالاتي بتاخد مقاسات كتير ومشكلتك بتكون تكتب المقاسات دي فين، هل على الموبايل ولا على ورقة وتنسى اصلا انت شايلها فين، انصحك بقى قبل ما تبدأ تقيس تلزق حتة تيب ابيض على المتر، بحيث انك تاخد المقاس وتسجله، تاخد مقاس تاني وتسجله، وهكذا تفضل تاخد المقاسات وتسجلها على المتر. تروح بقى على ورشتك تلزق التيب ده قدامك في حتة بارزة وتبدأ بقى تظبط شغلك. الشغل الدقيق لما تحب تشتغل في قطعة خشب صغيرة بالشكل ده، يعني مثلا تشتغل عليها بالصنفرة او تاكل منها بالفارة، او حتى تبتدي بقى تنقش عليها شغل بالدريمل، ملهاش ملكة تمسكها منها، بتبقى مشكلة انك تثبتها من غير ما تتحرك منك. عايز تثبتها بقوة في البنش بتاعك وفي نفس الوقت تشيلها لما تخلص. الحل هنا هو التيب مع السوبر جلو. هتلزق قطعة تيب في الخشبة بتاعتك وقطعة تيب في البنش اللي هتشتغل عليه، وتحط كام نقطة سوبر جلو او AC جلو اللي هو الامير حسب بقى اللي تلاقيه عندك، وتلزق بقى الاتنين في بعض. ثواني وهتبقى حتة حديدة، تقدر بقى تشتغل وانت مطمن. تخلص هتشيله بكل سهولة، والأهم بكل نظافة. آخر نقطة هنقولها في استعمال التيب هي تحديد خطوط الدهانات، وهي اني احط التيب عشان ارسم خط لون تاني او هشتغل ستنسل مثلا، لان كتير لما بنحط التيب بنكتشف بعد ما نشيله ان البوية مسيلة ورا التيب حتى لو كنت ضاغط كويس على التيب. خليني اوريكم تريك هايلة في الموضوع ده. بنلزق التيب ونضغط كويس، وبعدين ندهن بس الحرف من الناحية دي نفس لون الارضية. هندهن الناحية دي بس ونسيب الناحية التانية ندهنها بالطريقة العادية، نسيبه بس ينشف شوية. بعد بقى ما نشف ندهن اللون الجديد في الناحيتين عشان نشوف الفرق ما بينهم. نشيل التيب، مش هنلاقيه مسيل ابدا في الناحية اللي دهناها بلون الارضية، بخلاف الطريقة العادية في الدهان واللي دايما بتسيل مهما ضغطنا على التيب. اخر بقى نقطة، ايه الفرق ما بين التيب الابيض والازرق؟ بعد تجربة واستعمال فترة طويلة الازرق افضل من الابيض، لانه امتن، بيلزق بقوة، وفي نفس الوقت بيتفك بسهولة، ما بيتفكش لو سبته ملزوق في حاجة لفترة اطول من الابيض، مقاومته للمية وللسوائل افضل شوية من الابيض. الازرق كمان في منه مقاسات كتير جدا غير الابيض اللي فيه مقاس او 2 بس. هسيب لكم بقى في وصف الفيديو كل اماكن وروابط الشراء للتيب الابيض وللازرق، عشان احنا ما بنقولش الاسعار في الفيديوهات خلاص. المهم يا سيدي، احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. التيب او شريط اللاصق العربي
ده شريط اللصق العربي. انا قلت ها انا المفروض بسم الله الرحمن الرحيم. لو انا عايز احط الفورمه دي على الحل هنا هو السوبر جلو. انصحك بقى قبل ما تبدا تقيس تلزق حته تيب ابيض على الورق. تاني من الاول.